السلام عليكم الدراري، كي دايرين؟ ça va كلشي مزيان؟ لاباس عليكم؟ هاني الامور كلشي مزيان. المهم الاخوان، في هذا الفيديو هذا عندنا هذا الهاتف هذا ال Hot 30 كما كتشوفوا من شركة انفينكس. ال Hot 30 راه معروف فيه مميزات عديدة، من بينها ال NFC اللي اصلا ولات مطلوبة دابا الاخوان في الهواتف، وفيه processeur زوين Helio G 88 كما كيبان لكم في الصورة، راه هو G 88، يعني مخصص للالعاب هذا الهاتف الاخوان، Free Fire وبزاف الالعاب كيتلعبوا به. كما كتشوفوا الاخوان جوج كاميرات كبار و flash. design ديالو الاخوان راه كيبان زوين صراحة في ال design. هاد النسخة الاخوان فيها 256 جيجا وفيها 8 في ال RAM وكتزيدها 8 اخرى. كما كتشوفوا الاخوان l'afficheur فيه سلاسة في الخدمة ديالو اخوان، سلس خفيف، والتليفون الاخوان راه زوين وبثمن زوين. هاد النسخة كما قلت لكم فيه 256 جيجا و8 في ال RAM وكتزيدها 8 اخرى. كما كتشوفوا فيه كاميرا زوينة الاخوان، كاميرا ناضية تقريبا فيها شي 50 ميجا بكسل، ها كما كتشوفوا ناضية. الكاميرا الامامية حتى هي الاخوان كتبان زوينة، حتى هي كتبان زوينة الاخوان كما كتلاحظوا. وبالنسبة الاخوان الثمن ديالو هذا راه مستعمل الاخوان، هاتف مستعمل تقريبا واحد une semaine 7 ايام. هذا الاخوان هميزه اللي بغاة مرحبا، 1200 درهم بكرتونه ديالو بال chargeur ديالو كلشي ليه، 256 جيجا و8 في ال RAM وكتزيدوه 8 ومخصص للالعاب، فيه processeur زوين G 88. اللي بغاة الاخوان يتصل بيا مرحبا.